تعاونية أهل البركات تقدم. الحلبة أحد النباتات العشبية المستخدمة كنوع من التوابل، وهي تابعة لمجموعة البقوليات، وتباع عادة على شكل بذور ناضجة مجففة ذهبية إلى صفراء اللون. ستخدم بذور الحلبة في الطبخ والمأكولات المختلفة أو التركيبات الدوائية، ويتم استعمالها لإخفاء المذاق الغير مستساغ للأدوية المختلفة في كثير من الأحيان. يمكن تشبيه مذاق الحلبة بشراب القيقب السكري، ويتم استهلاك أوراق نبات الحلبة كمادة غذائية في بعض الدول مثل الهند. ما هي فوائد شرب الحلبة يومياً؟ تتعدد الفوائد المرجوة من شرب الحلبة، فهي مهمة جداً من أجل علاج مشكلات الجهاز الهضمي على وجه التحديد، فهي تعمل بشكل مشابه للأدوية المضادة للحموضة. زيادة إفراز الحليب لدى المرأة المرضع. يعد حليب المرأة أفضل مصدر للغذاء للطفل الرضيع، إذ وجد أن شرب الحلبة يومياً له أثر فعال ومباشر بزيادة إفراز الحليب لدى المرأة المرضع. زيادة مستوى هرمون التستوستيرون لدى الذكور. يعد استخدام المكملات الغذائية التي تحتوي على الحلبة من أهم استخدامات الحلبة شيوعاً لدى الذكور. تنظيم مستوى السكر في الدم. أثبت أن تناول مغلي الحلبة أو مسحوق الحلبة ساعد على إفراز هرمون الإنسولين، وبالتالي تخفيض نسبة السكر في الدم. آلام الدورة الشهرية لدى الإناث. يساعد تناول مغلي الحلبة 3 مرات يومياً في بداية الدورة الشهرية، أي في الأيام الثلاثة الأولى، إلى تقليل الألم المصاحب لتقلصات المعدة، وبالتالي تقليل الحاجة لأخذ المسكنات الدوائية. تقليل الشهية. تناول الحلبة يومياً يساعد على الحد من تناول الأطعمة الدهنية وتقليل الشهية إلى حد ما. مستوى الكوليسترول في الدم. للحلبة دور كبير في تخفيض نسبة الكوليسترول والدهون الثلاثية في دم الإنسان. حرقة المعدة. للحلبة دور في تحسين أعراض حرقة المعدة بتأثير مشابه للأدوية المضادة لحموضة المعدة المشهورة. الالتهابات. ساعدت الحلبة بشكل واضح في معالجة الالتهابات. مضاعفة الإكثار من شرب الحلبة. تعتبر الحلبة من النباتات آمنة الاستهلاك لدى الإنسان، فقد ذكرنا لكم سابقاً أهم فوائد شرب الحلبة يومياً، لكن قد تظهر بعض الأعراض الجانبية لدى بعض الأشخاص وعند تناول الحلبة بشكل كبير ومبالغ به. إليكم أهمها: إسهال وعسر في الهضم. تقليل الشهية. للحلبة أثراً سلبياً لمن يعاني من فقد الشهية أو ضعف في البنية الجسدية. زيادة التعرق. قد يعاني بعض الأشخاص من التعرق المفرط نتيجة استهلاك كميات كبيرة من الحلبة. أعراض جانبية لدى مرضى السكري، فتناول الحلبة في وقت متزامن مع أخذ أدوية السكري، والتي تساعد أيضاً على تقليل مستوى السكر في الدم. قد يؤدي إلى تقليل مستوى السكر في الدم بشكل خطير ومبالغ به، مما يشكل خطورة على المريض. يفضل استشارة الطبيب عند أخذ المكملات الغذائية التي تحتوي على مسحوق الحلبة للتأكد من الجرعة المناسبة، وبشكل خاص عند مرضى السكري. انتظرونا في الفيديو القادم للتحدث حول فوائد البيض البلدي.